السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكون اموركم كلها على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو تكون اموركم كلها والاحوال ديالكم كلها جيده ان شاء الله باذن الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، جيت ان شاء الله اليوم فلوق. غادي نخرج لواحد البلاصه اللي زوينه بزاف، تعرفوا الطبيعه. لقيت عندي جبال كيبغي يخرج شويه ويفوج، واليوم ان شاء الله اليوم الحد، وقلت علاش اللي ما نخرجش ونخرجكم حتى نتوما معايا تشوفوا الاجواء كيفاش دايره. كما قلت لكم يا بنات اللي بلاصه زوينه بزاف، مهم هانتوما معايا ان شاء الله. من غادي نوصل غادي نصور لكم اي حاجه درتها اليوم في النهار ديالي، غادي نشاركها معكم، ونتمنى يعجبكم الفيديو ويكون خفيف على قلوبكم. واكيد الا عجبكم ما تبخلوش على اختكم بشي لايك وشي كومونتير زوين، وتبارطاجيو القناه ديالي مع الاهل والاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. وشكرا لاي واحد دخل عندي وتابونا معايا وشارك القناه ديالي مع الاهل ديالو والاصدقاء ديالو، كنشكرو بزاف، شكرا لكم بزاف. مهم ما تمشيو فين، من نوصل ان شاء الله وها انا معكم. باي باي. البنات من بعد ما وصلنا لهاد البلاصه اللي كيقولوا ليها كنزره، كيف ما كتشوفوا منطقه زوينه بزاف. دابا حنا يلاه وصلنا، عاد نشوفوا خوتي فين كاينين، حيت هما سبقونا بالطوموبيل، هما الاولين جاو فطروا هنايا وحنا عاد تبعناهم. وحنا يلاه غادي نشوف كي دايره هاد المنطقه، صراحه غزاله، اول مره نكتشفها، ما عمرني جيت ليها. زوينه بزاف، واخا سخون الحال كاين اليوم الحراره. عاد غاديين نشوفوا شنو وجدات لنا اختي بالغدا. انا راني فطرت في داري، عاد جيت وهما فطروا هنايا، جاو بكري. وهانتم كيف ما كتشوفوا هنايا هاد البلاصه صراحه غزاله يا البنات. فين جاو هنايا تحت هاد الشجره هادي جالسين، وهاد الطويجين كيطيب على الفاخر. يا اختي الطاجين كيطيب، ها شوف الطويجين والطاجين، الطويجين يا اختي والطاجين. ها هانتوما كتشوفوا، وها الماء ها هو، الوليدات فين كيعوموا، الشجر.
كتشوفوا يا البنات، هذا هو النهار ديالي. دوزنا نهار صراحه ما شاء الله، دوز نهار كيحمق في وسط ديال الطبيعه. وهاد البحيرات هادو اللي صراحه غزالين، متنفسات البلايص صراحه كلهم زوينين. بلاصه كتمسك في بلاصه. النواحي ديال خميسه صراحه اول مره غادي نجي ليها وماشي اخر مره، يعني ضروري مره اخرى غادي نعاود نرجع ليها. ونتمنى حتى نتوما تعجبكم وشديت معكم لقطات. نتمنى يكون الفيديو خفيف على قلوبكم ويعجبكم واكلكم. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.